انا حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا. وين حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا. تعال ويلك حمادة يا ابن القحبة القوادة، انت اهلك كلهم قيطي والنيش صاير لكم عادة. حمادة يا حمادة انعل اهله فوق اجداده، الجايد يحكي علي واخته معلق العير قلادة. حمادة يا ابن الكلب يا ابن القحبة يا غبي، حمادة يا ابن الكلب يا ابن القحبة يا مطيع، عايب كل الناس الا علي تجي، راح انيك وانيك الاخت ولا اخليه يبكي. ها حمادة بن السكسيه، حتى تحية من هني، وهاي رسالة لكل جنوب عراقي اللي يسيب اهل البيت يا خوات القحبه ياكلها مثل ما كان هذا الحيوان ابو دهب. ابن القحبه واحد بن منصور، وهو طلع بحديثه ما يعرف بحياته بس الطماطه والهايشه، حتى التبييض ما شايف. وفي تقريب القذرة وفي اهل الجنوب، وهاي مجرد بداية، وانتظروا الجديد يا ولد القحبه. وين حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا. وين حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا. حمادة اتحداني وقال له انتظرك بالمنصور، شو ريحت وتانيته ما اجاني هالطرطور. طيلع بيتهم بالغربية وهله كلهم كيولية، يعني طيلع فارغ يا ناس مثل فروق الاعظمية. وهاي الجولة احيي اهل البصرة والناصرية، لا والله بد ما انسى علاو ابن الديوانية. وهاي الكسرة نزلت حسرا لاهلي وناسي وكل احبابي تاجراتكم الشيروقية. حياك اولك حمادة قوات خنيس، قمت بالشات ورحت لك المنصور وما طلعت، وطلع بيت صوت حديثه ابو الطماطه والهوش، وجاي هناك الشخص قمت صاير رجال وخنيس. دير بالك انت تكفوا على شنو هاي العيون كل شروقي، لان انت مو من مستوى ينزل عليك، فهمت حيوان؟ خطفوا عليك وعلى خلفك يا جايف، عمك مقتداي وروبك بطل القذرة. وين حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا. وين حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا. ابن الفلاح وينه خلي نكسر عينه، ابن الفلاح وينه يلا خلي نعينه، ابن الفلاح وينه خلي نكسر عينه، ابن الفلاح وينه يلا خلي نعينه، ابن الفلاح وينه خلي نكسر عينه، ابن الفلاح وينه يلا خلي نعينه، ابن الفلاح وينه خلي نكسر عينه، ابن الفلاح وينه يلا خلي نعينه. وين حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا. وين حمادة بن الغربية، ابن القحبة الوهابية، هذا اللي فكر يندق بيا خلي ادوسه برجليا.